قولوا لي فيبروكان خاوتي، فيبروكان لازم يطيحوا لي 4 بيستون اليني كاع بوامور كاع متساويين. كيفاش نطيحوهم هكذاك؟ نديروه، شوفوا لابولي هذه نركبوها بيان سور لازم تكون مركبه مليح. اون في اتونسيون لهاد الكلافيطا لازم تجي في بلاصتها. الور باش نكاليو فيبروكان عندنا روبير هنايا هاوليك الضرسه هذه خاوتي لازم تكون سوا في وسط لو كابتور بي ام اش. هذه كي تكون ضرسه هذه في الوسط تاع البي ام اش الكابتور هذا يكونوا لي 4 بيستون اليني في لالين وحده. هذا هو الكلاج تاعه. كما قلنا نكاليو لي زربراكام بكلي الين هنايا نكاليوهم بين زوج. ثاني حاجه هاد لابولي هاديه نحطو هذا الروبير هاد الدرسه هاديه نحطوها سوا في الوسط تاع كابتور بي ام اش. هذا هو الكلاج خاوتي تاع الباليو ان 216 في والبرافو 500 ان 416 في. هكذا خاوتي هذا مكان، والسلام عليكم ورحمه الله.